قلبك يا بعد اختك. شفايت لي لو وجهي كنا مطاله، المطاله تفيد. هسه اكو وادم حضر ما تعرف نصي المطال، الحضر ما تعرف المطال شنو يا بعد اختك. انت يا محمد الواسطي تعرف المطال، اكو انا اعرف المطال، اكو ناس ما تعرف المطال، ويجوز انت هم ما تعرف المطال. يجوز انت رجال نهارك كله نايم وليلك كله قاعد على الفيسبوك. من هسه بلشت انت الساعة هسه ب 11:30 بالعراق لو ب 12:30، هسه الساعة ب 12:30 بالعراق. انت حاليا بلشت قعدت لان شني نهارك كله نايم. اللي يجيك يقول لك نايم يا شيلي في الصوف، نايم والرجال تحوف، وانت نايم يا بعد خالتك وعمتك. خل اقول لك شغله، هسه المطال ما بيه عيب. المطال شنو فايدته؟ هو المطال عبارة عن فضلات حيوان تطلع من الحيوان. الناس المعدله الحوك الوادم اللي تشتغل بتعب، شو تسوي؟ المطال تجيبه وتدهمجه وتحط وياه تبن اللي نترس فيه حلقة، وتسوي هنا قراص وتصفهن تبنيهم بنا لحد ما لما يصير يوم يصير يجور علينا الوقت، يوم يصير ماكو زلم، ماكو زلم بالمكان، يوم الدول تتجاسر علينا. لان ليش تتجاسر علينا الدول؟ الدول تتجاسر علينا لان مثل امثالك نايمة، نايمة نهارها كله، لا حامية الوطن لا حارسه الوطن، نايمة مثل امثالك. فاش سووا؟ تتجاسر علينا الدول. من تتجاسر علينا الدول وتجيش علينا الجيش، شو يصير؟ تنقطع الكهرباء، ينقطع الغاز، ينقطع الماي. من ينقطع الغاز هذيك الساعة شو نسوي؟ نجيب المطال ونحطه وقود، نسويه وقود ونعلق النار وناكل، ناكل ما نظل جواعه. هسه انا احلف عليك يمين عايلتك، لا مرتك برقبتها قلادة ذهب، ولا مرتك عندها سيارة اخر موديل، ولا مرتك عندها بيت ملك. قول شلون؟ انا بصم عليهن هسه بالعشرة، هذني كلهن ما عندها مرتك. ليش؟ ليش ما عندها مرتك؟ لان اللي عندها رجال مثلك ما راح تحط شيء، لا راح تحوي ذهب، ولا راح تحوي رصيد بالبنك، ولا راح تحوي سيارة اخر موديل، ولا راح تحوي بيت. هذني كلهن ما تحويهن. ليش؟ لان الخيال ما بيحط، الخيال نايم، نايم يا شيلي في الصوف، نايم والرجال تحوف. اذا هو الخيال نايم، هذن يا اللي يجيبهن، يا اللي يجيبهن انه. طبعا انت ليلك كله تعلق الوينها ما بيها حظ. منورة يا بعد روحي، منورة، رحت لك فدوه. طبعا انت تروح فدوه للعوبه، تروح فدوه لشك وحده ما بيها حظ ولا اطلب. الا انت ليلك كله رايح فدوه للنسوان. زين بعد بالنهار انت وينك؟ وين الشغل؟ وين الزلم الحوك؟ تجي نهاية النهار تجي لعويلها، تجي لبيتها، يا بعد طول طولك. هسه انا لا تجاوزت عليك ولا غلطت عليك، اعطيتك اياهن معدلات، اعطيتك اياهن وحده وحده يا بعد طول.